بايرن ميونخ فرانك ريبيري نشر فيديو لأبنائه يغنوا ويشجعوا المنتخب الوطني الجزائري. 1, 2, 3, viva l'Algérie. 1, 2, 3, جزائر يا ما جزائر.